السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ هانيين؟ اموركم بخير؟ واشكم مبروكه؟ كلشي هو هذاك. اليوم الخوت حنا عند الاخ بوعزه في الدار ديالو، جينا نصوروا هذا الخير. بدينا لكم بهاد الغنم ديال الدراوش، الله يحشرنا مع الدراوش. ها هو الولد ديالو تيشد لنا، ها تبارك الله عنده هاد الست الحبات ديال الرقيقة وعنده السلعة غليظة moyenne. ها انتم كما تشوفوا، ها هو ولدو تيشد لكم pièce pièce. والمكان اللي كاين هو فيه راه قريب للاكاديميه، قدام الاكاديمية، تدوزو الاكاديمية ديال محمد السادس ديال الكره وتوصلوا حدا الصاكا. الناس اللي جايين من سلا جديده، اللي جايين من القريه، اللي جايين من تقدم، اللي جايين من حي النهضه، مرحبا بهم. المهم راه العنوان باين، توصل l'académie ديال محمد السادس، تدخل عليها، تتفوتها، تلقى واحد الصاكا، توصل تما تصوني عليه، غنخلي لكم النمرة ديالو. دابا حنا تنصور لكم السلعة رقيقه ديال الدراوش، عنده هاد ست الحبات، ما عندوش منها بزاف، ومازال نخرجوا لكم السلعة الغليظة ان شاء الله. تشوفوا راه عنده السلعة ال moyenne والغليظه، هانتوما كما تشوفوا، هانتوما فرحانين تينقزوا. وغنخلي لكم النمرة ديالو في الفيديو واللي بغى يتواصل معاه. هانتوما الاخوان، ها الخير. ها البركيه، ها السردية، كلشي موجود، الغنم المتوسطة والغليظه عنده. هانتوما تبارك الله، اللي شاف شي حاجة يكبر الله، راه العين حق. تبارك الله. هانتوما الاخوان، دابا تيودن يسال الاذان ونكملوا الفيديو، وراه مبغاش يخرجوا لينا، مولفوش الخروج، ما مولفيش الخروج هاد الحواله. يكمل الاذان ونكملوا الفيديو ان شاء الله. الخيرات كاينه الغليظة وكاينه ال moyenne، كلشي موجود عند الاخ ديالنا ابو عزه. كما قلت لكم العنوان راه قريب l'académie، قدام l'académie تدوزو كاينه الصاكا، كدوز على الصاكا كيبان لكم، تتصونيو عليه تيجي عندكم حتى لتمايا، هو ولا ولده. كمل الاذان ونكملوا الفيديو. ها انتم الاخوان، حنا كملنا الفيديو، كمل الاذان تنايا نكملوا الفيديو معكم. كما كتشوفوا الخيرات، ها البرقي، وقيلا البرقي كله تباع، وقيلا تباعت، بقات عنده شي حاجة ديال السردية. المهم كاع ها انتم تبارك الله. شوف وزيد السي دريس زيد. ها انتم شنو داير في السن؟ الله يهرس. يلا مهرستنا، يلا مطلعه تبارك الله. كمية ديال اللحم هذه كما كتشوفوا. المهم الناس انا ما نذكرش لكم الثمن، جيو عنده تفاهموا، وان شاء الله السي بوعزه راه ما يخسرش لكم الخاطر ان شاء الله، وتفاهموا ان شاء الله ما يكون غير الخير. كلشي غتفاهم. ها انتم تبارك الله، ها ال moyenne كما تشوفوا. تبارك الله. شوف ومرحبا بالناس ديال سلا جديدة وديال القرية وديال الرباط، ديال تقدم، ديال حي النهضة، ديال اكدال، حي الرياض، اي بلاصة مرحبا بهم، خارج الرباط وخارج السلا مرحبا بهم. المهم راه قريب l'autoroute، الخرجه ديال l'autoroute. ها واحد البرقي باقي، هذا البرقي واقيلا هذا كما كتشوفوا. ها السلعة ال moyenne كما تيورينا دريس، هو تيولعنا دريس. ان شاء الله في الناس ادريس كما كتهلا فيهم بالبيض في سله جديدة. اللي خاصو البيض يجي عند دريس مول البيكالا. مرحبا. ها الدرع، ها انتم تبارك الله، تقليبه وكلشي. تبارك الله. تبارك الله. هاد دريس يتقاتل مع الحواله شوية عليك. ان شاء الله. المهم راه الناس راه جايين يشريو، تنصورو ونحبسو على ودية الناس باش ما يبانوش، باش الثمن، باش لازم نتفاهم على راسو. اللي مكتاب عليه شي حاجة يجي يديها، كلشي على المكتب وكلشي تيدير اللي مقسم ليه الله. ها الموين. تبارك الله. شد لهم هذاك اللي مبيوع، هذاك اللي مقيد، جبدوا لهم واخا مبيوع راهو. C'est vrai, si. شوف تبارك الله، بصحة اليداه، الله يدخلوا عليه بالصحة والسلامة وصدقة مقبولة، الله ييسر الأمور. تبارك الله. المهم الإخوان، هانتوما راه البيع والشراء دايز بيناتنا، بيناتهم، بينه وبين الناس. المهم هانتوما كما تشوفوا، اللي خدا شي حاجة راه واكلة شاربة لهنا حتى ليلة العيد، ياك؟ واكلة شاربة تبقى عنده هنا حتى ليلة العيد ويجي يديها. شوف تبارك الله سنان الحليب. شوف تبارك الله سنان الحليب. هذا نبيعو واقيلا. تبارك الله. هات. فرسن فرسن. لا الحليب. سنان الحليب. وانتم كما تشوفوا الاخوان، احنا جينا عندهم ياك ما تياكلوش، شبعانين، نصوروا لهم المجور. كما كتشوفوا، انتم كما تشوفوا ها المجور شنو فيه. ويا بنادم راه واكل شارب حولي هنا، لا جيت قدام من عندهم واكل شارب حتى ليلة العيد. المهم اللي جا مرحبا به، اللي ما شرا يتنزه كما تيقول المثل، ومرحبا بالجميع. المهم الناس ديال سلا جديدة، القرية، تقدم، حين النهضة، تماره، عين عوده، اي بلاصة مرحبا بهم هنايا. وراه العنوان باين، ومازال نخليكم النمرة ديالو في الفيديو، ومرحبا بالجميع. وقول لهم السي دريس النمرة ديال باه صافي 06 71 20 90 13. ها هو الفلاح الصغير، ها هو هذا. يلا المهم نخليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله، ومرحبا بالجميع. المهم راه الثمن ما ذكرتوش باش يجي بنادم يتفاهم هو وياه مباشرة، اما الهضرة ديال الفيديو داكشي تبقى هضره ديال الفيديو، ما مباشرة عاد تيبان الحقيقة. كاين السي بو عمر بو عزه ولا لا؟ انا ولفت الناس ديال عين عوده بو عمر ولا داكشي هذيك. الله يسخر، الله يسر الامور. الواقع هو اللي تيبين لك، تيبين لي الحولي، تيبين لي الثمن واش مسلك ولا ما مسلكش. اما كما كان الفيديو راه ما غايبينش ليه الحولي كما تشوفها بعينه. ايوا دير الله الخير.